السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال l'introduction à l'étude de droit، l'explication خاصة بالباشلور بكالوريوس S1 économie gestion et aussi pour la licence fondamentale S3 تاع l'explication خاصة ب S3 و les étudiants اللي كيقراو لك l'introduction à l'étude de droit le droit في les différents établissements publics et privés du Maroc. Donc la partie numéro 14 اليوم جزء رقم 14 غنكملو فيه les sources traditionnelles de la règle de droit. Déjà هضرت لكم على la religion comme source traditionnelle، وقلت لكم باقيين واحدين اخرين اللي هما la coutume, l'éthique, la morale et la déontologie. donc كاين خمسه ديال اللي واخا نقدروا نجمعوا داكشي كلهم في la coutume. donc نشوفوا دوزيام source traditionnelle اللي هو la coutume. la coutume يعني العادات والتقاليد، aussi كيتسمى عرف. donc la coutume ولا aussi appelé عرف، تنقصدو به العرف باللغة العربية، العرف عرف. donc la coutume appelée également عرف. donc c'est quoi la coutume? La coutume est définie comme une règle يعني كيفاش لا ريغل يعني واحد لا ريبيتيسيون، عادة لا ريبيتيسيون dans le temps. donc une règle يعني ريبيتيسيون dans le temps، عرف ولا كوتيم عادات، شي حاجة اللي كتعاود من قديم الزمان وكتعاود صافي ولا شي حاجة عادية بالنسبة للمجتمع. donc la coutume est définie comme une règle يعني la répétition dans le temps qui de la règle qui proviennent de la règle فين كتجي qui proviennent des usages يعني l'usage ديالنا في الحياة، des pratiques ديالنا في المجتمع، les pratiques et les habitudes، العادات ديالنا les habitudes des populations donnée. donc هذا هو التعريف ديال لا كوتيم ولا العرف. هو ان ريغل كي بروفيان واحد لا ريغل، واحد القاعده كتجي من لي زوجاج، كتجي من لي براتيك. ايزاج شي حاجه كنستعملوها ديما في حياتنا ولفناها في المجتمع، دونك وخاصها ضروري لا ريبيتيسيون دو لو طون كتعاود من قديم الزمان. لي براتيك اي دي زابيتود لا كوتيم عادات ديالنا. مثلا العادات ديال التجار من قديم الزمان كان بيناتهم عادات، كانوا كيديروا دي براتيك، كانوا كيديروا دي ايزاج. دونك هادشي كيعاودوهم دون لو طون صافي، هذا ولا بالنسبه لهم عرف ولا كوتيم عاده. دونك هاد لا كوتيم ولا هاد العرف ولا هو parmi les sources traditionnelles de la règle de droit. يعني في الريغل دو droit كناخذوا بعين الاعتبار سيرتو كما قلت لكم في لي ريلاسيون اونتر لي كوميرسون في التجاره. دونك la coutume doit se prolonger. أهم حاجة خاصو يبرولونجي دو لونطون dans le temps، ضروري خاصو يستمر في دو لونطون. دونك يعني عنده كاركتير اللي هي ريبيتيتيف. دونك هنا كنهضروا هنا كاركتير ريبيتيتيف de la coutume. donc هنا هاد la coutume a été très présente comme une source de droit positif marocain pendant la période de protectorat. في عهد ديال الحماية période de protectorat راه كان هاد la coutume هو source ديال la règle de droit au Maroc، حيت ديك الساعات ما كان لا ظاهر لا كونستيتيسيون لا لوا لا والو، كانت غير الحمايه الفرنسيه. دونك المغرب كان القانون ديالو القاعده القانونيه المصدر الاساسي ديالها هو لا كوتيم. داكور. و اكطويلمون لا كوتيم راه كتعتبر سورس دو لا ريغل دو دروا سيرتو بالنسبه لي غولاسيون اونتر لي كوميرسون، كيعتمدوا على العادات والتقاليد والعرف وداكشي. شوف دابا تروازيام سورس تراديسيونيل اللي هو ليتيك
ليتيك يعني بحال قلنا الاخلاق. ليتيك المهم عنده هاد المعنى الاخلاق. دونك سي اون برانش. سي كوا ليتيك؟ سي اون برانش دو لا فيلوسوفي ديال الفلسفه. فيلوسوفي qui s'occupe de conduite. À tenir. Donc l'éthique هو واحد الفرع من الفلسفة اللي كيهتم دي كوندويت à tenir. اش هو؟ سي لا سيونس du bien et du mal. هو علم ديال الحاجة المزيانة الحاجة الخايبة. tout comme la morale. بحال لا مورال الأخلاق. aussi c'est une réflexion. هو غير دي ريفليكسيون، غير أفكار. réflexion fondamentale et une action consciente de soi. يعني واحد الافكار اللي هي اساسيه دين اكسيون كونسيونت، يعني واحد الفعل اللي هو ديال الوعي ديال الشخص. دونك هاد ليتيك il introduit l'ordre. ليتيك الاخلاق ولا هاد ليتيك في المجتمع كيدير لوردر، النظام. اي énonce لي برينسيپ، مبادئ. يعني هاد ليتيك هو واحد لا برونش ديال الفيلوسوفي، يعني واحد العلم ديال كيقول لك هاد الحاجه خايبه وهاد الحاجه مزيانه، كيوريك الخايب من المزيان. يعني هو واحد العلم اللي بحال قلنا وعي، كنعرفوا الحاجه الخايبه من الحاجه مزيانه. دونك هو مزيان في المجتمع. علاش؟ لانه هو كيدير الاوردر، النظام. يعني كنعرفوا شنو الخايب ما نقربوش ليه، زعما الخايب ما نقربوش، الحاجه مزيانه نديروها. يعني هو مبادئ. دونك هاد ليتيك كتعتبر parmi les sources de la règle de droit traditionnelle. واخا هادشي ما كنخدموش به في المغرب، ولكن هذا parmi les sources traditionnelles de la règle de droit. quatrième source اللي هو لا مورال. المهم انا راه كنعرف بان الاغلبيه ديال البروف راه كيديروا لكم غير لا ريليجيون اي لا كوتيم، ولكن كاين هاد الثلاثه اخرين واخا ما كيديروهمش كلشي، ولكن مزيان تعرفوهم. دونك سي كوا لا مورال؟ سي لاناليز دي زاكت اي دي فالور. دونك لا مورال هو سي لاناليز دي زاكت، لي زاكت ديالنا كناناليزيهم، اي دي فالور، القيم، دي فالور. دونك il fixe des règles en fonction du mort et suivant d'un état de société donné. Ce sont les règles et les références d'une société. La morale, la morale. La morale, ce sont les règles qui تعتبر les règles et les références d'une société. يعني القيم والمبادئ ديال المجتمع. كاين واحد القيم وكاين مبادئ اخلاق في المجتمع ديالنا. دونك هاد لي ريغل وهاد لي ريفيرونس ديال سوسيتي كتعتبروا مورال، ومورال ممكن انه يتعتبر سورس تراديسيونيل دو لا ريغل دو دروا. اخر حاجه هو لا ديونوتولوجي. المهم هادي بحال هادشي راه كيتشابه، يعني ما عندوش شي تعريف اكزاكت. المهم غير باش تفهموا صافي، راه حيت صعيب انك فهمتي، راه كندخلوا شويه في الفلسفه. لا ديونوتولوجي يعني علم الاخلاق، لا ديونوتولوجي. دونك سي كوا لا ديونوتولوجي؟ هو سي لونسومبل دي ريغل كي ريجي، اللي كتنظم وكتحكم ليكزيرسيس دين fonction
بروفيسيونيل. هذا هو التعريف ديال ديونتولوجي. ديونتولوجي هو مجموعة من القواعد اللي كتحكم وكتنظم ليكزيكسيون ولا ليكزيرسيس، يعني العمل ولا التنفيذ ديال واحد المهنة ولا ديال واحد الوظيفة مهنية. مثلا الطب عنده ديونتولوجي، نهضروا على ديونتولوجي ميديكال. المبادئ والقواعد ديال المهنة ديال الطب. المحاماة تا هو عنده ديونتولوجي ديالهم. دونك هادو سو سون دي ريغل. هاد لي ريغل اللي هما ديونتولوجي ممكن يكونوا سورس تراديسيونيل دو لا ريغل دو دروا، يعني القانون كياخذها بعين الاعتبار. دونك هادو هما لي سورس تراديسيونيل دو لا ريغل دو دروا. لي سورس تراديسيونيل دو لا ريغل دو دروا كيما قلنا لكم كاين دو سورس اللي هما اسونسييل، اللي هما فوندامونتال، اللي هما لا ريليجيون. بحال المغرب كياخذ بعين الاعتبار لا ريليجيون اللي هو الشريعه الاسلاميه، القران والسنه. وكما شفنا بان السورس ولا لا رègle de religion est appliquée au Maroc dans le statut personnel, le droit de la famille, l'héritage, كلشي هادشي، المارياج، الديفورس اكسيتيرا. وكاين لا كوتيم، يعني هادوك لي زابيتود، هادوك لي زاج، هادوك لي براتيك ريبيتي كيديروا لهم واحد لا ريبيسيون برولونجي دو لو طون. وفي المغرب كيطبقوا في لي ريلاسيون اونتر لي كوميرسون. كان المغرب كيعتمد على لا كوتيم كوم سورس دو لا ريغل دو دروا في البيريود ديال البريتوكتورا في الحمايه. وكاين 3 اخرين اللي هما ليتيك، لا مورال اي لا ديونتولوجي. ولكن كما قلت لكم هادو ماشي كلشي كيقريهم، غير زدتهم ليكم باش تعرفوهم وصافي. دونك جيسبيغ انكم استفدتوا. او ريفوار في الحصه الجايه ان شاء الله، الى اللقاء. دونك دابا باقي لنا دابا لي سورس مودرن اللي هما لا كونستيتيوسيون، la loi et les règlements. Les règlements فيهم الظاهر، décret et l'arrêt. وبقى لنا les sources interprétatives اللي فيهم la doctrine et la jurisprudence. donc باش نساليو هاد la partie ديال les sources de la règle de droit. donc au revoir.